ثانيا، الشروط المتطلبة في فعل الدفاع. حتى يكون الدفاع صحيحا ومحققا لحالة الدفاع الشرعي، فلا بد أن يتصف بصفتين: الصفة الأولى اللزوم، ومعنى ذلك أن يكون فعل الدفاع لازما لصد الاعتداء، وليس أمام المدافع أي طريقة أخرى للدفاع عن نفسه أو ماله وصد الاعتداء إلا بهذا الفعل. ويعني أيضا أنه ليس لدى المدافع الوقت الكافي أو المتسع من الوقت لإبلاغ السلطات العامة. وقد يثور السؤال الآتي: هل يجوز الهروب من المعتدي لصد الاعتداء؟ وللإجابة على هذا السؤال نقول أنه إذا كان بإمكان المدافع الهروب ولكنه أصر على الدفاع عن نفسه، فإنه يكون في حالة دفاع شرعي، لأن القانون لا يطلب من المعتدى عليه أن يكون جبانا وضعيفا وأن يتصف بهذه الصفة. الصفة الثانية هي التناسب. لا بد أن يكون هناك تناسبا بين فعل الدفاع وفعل الاعتداء، سواء بمقدار الاعتداء أو بوسيلة الاعتداء. فإذا كان الاعتداء بسيطا أو بوسيلة خفيفة، فلا يجوز الدفاع إلا خفيفا أو بوسيلة خفيفة. ونصت المادة 50 من قانون العقوبات القطري بأنه يبيح حق الدفاع الشرعي القتل العمد إذا كان لدفع أمر من الأمور التالية: 1. إذا كان يخشى من الاعتداء حدوث وفاة أو جراح بليغة. 2. لصد الاعتداء الذي ينوي مواقعة أنثى كرها أو هتك عرض أي شخص بالقوة. 3. لصد الاعتداء الذي يهدف إلى اختطاف إنسان. 4. لصد الاعتداء الذي يهدف إلى جنايات الحريق أو الإتلاف أو السرقة. 5. الدخول ليلا في منزل مسكون أو أحد ملحقاته. تجاوز حالة الدفاع الشرعي. هنا نفرق بين حالتين: إذا كانت حالة التجاوز بحسن نية أو بسوء نية. أولا، التجاوز بحسن نية: إذا قام شخص بالدفاع عن نفسه أو ماله واستعمل بحسن نية قوة تزيد عن الحد اللازم لصد الاعتداء دون أن يكون قاصدا ذلك، فإنه يجوز للقاضي إذا كان الفعل جناية أن يعتبر الشخص معذورا ويحكم عليه بعقوبة الجنحة بدلا من العقوبة المقررة بالقانون للجناية. أما إذا كانت العقوبة جنحة فيجوز للقاضي أن يعتبره ظرفا مخففا للعقوبة. ثانيا، التجاوز بسوء نية: أما إذا كان تجاوز فعل الدفاع بسوء نية وبشكل مقصود، فلا يستفيد المدافع من حالة الظرف المخفف والتنزيل من العقوبة. الركن المادي للجريمة. يتألف الركن المادي من عناصر 3: السلوك أو الفعل، النتيجة، العلاقة السببية. والفعل إما يكون إيجابيا أو سلبيا، والنتيجة لها مدلول مادي ومدلول قانوني. والمدلول المادي ويعني التغير الذي يطرأ في العالم الخارجي من جراء الفعل الذي قام الفاعل بارتكابه. ففي جريمة القتل كان الشخص حيا وما حصل من تغير أنه أصبح ميتا، وفي جريمة السرقة كان المال مع مالكه والتغير أنه انتقل إلى حيازة السارق. أما المدلول القانوني للنتيجة وهي عبارة عن الاعتداء الذي تم على الحق الذي يحميه القانون. ففي جريمة القتل يحدث اعتداء على حق الإنسان في الحياة، وفي السرقة اعتداء على حق الإنسان بالحيازة، وفي الاغتصاب اعتداء على حق الإنسان في الحفاظ على شرفه. الشروع في الجريمة. عرفت المادة رقم 28 من قانون العقوبات الشروع بما يلي:
البدء في تنفيذ فعل بقصد ارتكاب جناية أو جنحة إذا أوقف أو خاب أثره لسبب لا دخل لإرادة الفاعل فيه. وأنواع الشروع اثنان: الشروع الناقص أي الجريمة الموقوفة، والشروع التام وهي الجريمة الخائبة. واحد: الشروع الناقص الجريمة الموقوفة، وهذا يعني أن الفاعل لم يقم باستيفاء جميع الأفعال المؤلفة للركن المادي للجريمة، بل إن هذه الأفعال توقفت في لحظة معينة بسبب لا يد لإرادة الفاعل فيها. ومثال ذلك من يقوم بمحاولة سرقة منزل فيدخل المنزل ويقبض عليه، فهنا الجريمة توقفت ولم يستكمل الفاعل كافة العناصر المؤلفة لها، ولذلك سميت هذه الجريمة بالجريمة الموقوفة، وهذا الشروع بالشروع الناقص. اثنان: الشروع التام الجريمة الخائبة، وهذا يعني أن الفاعل قام بجميع الأفعال اللازمة لجريمته، ولكن النتيجة لم تتحقق لسبب لا دخل لإرادته فيه، فقد أخرج المسدس وأطلق عدة طلقات ومع ذلك لم يمت المغدور، ولذلك يسمى هذا الشروع شروعا تاما، كون الفاعل قد استنفذ ما يمكن فعله ولكن النتيجة لم تتحقق، ويطلق عليه بالجريمة الخائبة.